السلام ورحمة الله وبركاته، معاكم نوعات أخنا عنقود. النهاردة أنا معاكم في سوق الخميس المطرية عند أم ولاه، زي ما احنا متعودين كل الأشكال اللي انتوا شايفينها دي هنصورها مع بعضينا واحدة واحدة، نشوف الجديد اللي عندها والمتر بكام، وفي حاجات ظهرت اهي جديدة زي ما انتوا شايفين قمر، كل ده هنعرف المتر بكام، وهقول لكم العنوان في الفيديو كده، وكمان هسيبه لكم في اول تعليق مثبت، بس ما تنسيش باللايك والسبسكرايب للقناه لو اول مره تشوفي قناتي، فعلي الجرس يوصلك كل جديد عشان تشوف التحف دي. ده قمر، ده ايه ده تحفه بالله عليكي. لا استني بقى انا مصلي يمكن اخد منه. تعالي بقى نبدا من ايه؟ نبدا من هنا اخر واحد واسمر. لا خلاص، في من ده جنات تاني. لا ماشي حلو، هاخدها انا. ماشي ان احنا على ما نوصل انتوا اللي خفنتون. يلا نوصل من هنا يا مازن، من هنا ماشي. المتر بكام بقى؟ نبدا من هنا نمشي كده بالطول. ها ده 25، ده 25. استنى نزوره كده، ده كده 25 اهو، 25 جنيه اللي فيها الجليتر، كل ده كده 25 جنيه يا جماعه. هي ما عندهاش شحن، يعني انا مش هسيب رقم التليفون، هسيب لكم كل التفاصيل في اول تعليق مثبت، لكن مش هسيب لكم رقم تليفون، لان ما عندهاش شحن. هي ما عندهاش شحن خالص، اللي عايز يشحن، اللي عايز قصدي يشتري يجي يشتري من عندها. ده كده لغايه هنا ب 25 جنيه. احنا يا جماعه في الساحه اللي انا بصور فيها على طول، بصوا الساحه اهي اللي انا بصور فيها اهي، كل دي الساحه. المدخل اللي هناك ده قدام باب المستشفى على طول، واول الشارع محل رشدان. نبتدي بقى ونقول كده لغايه هنا 25 تمام، وده 10 جنيه. احنا سوق خميس المطريه قدام مستشفى المطريه، ده 10 جنيه. ده ايه؟ ب 10؟ ده كده ب 10 جنيه، ده قمر قوي حلو جدا جدا. ب 10 جنيه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده ب 12 جنيه المتر؟ ياه ده ب 12 جنيه؟ استنى هو مش باين ليه؟ يعني هو ب 12 جنيه ليه؟ عشان الجيت لالايا دي؟ ماشي. وده كده ب 10؟ اه. وده كده ب 10 جنيه؟ لا ده ايه ده؟ كل ورده لون؟ وده كده ب 10 جنيه؟ وده بكام؟ ده ب 15. 15. اللي جنبه ب 15. وده كمان ب 15. وده 15. وده 15. ده احنا قلنا شيله خلاص مش هنصوره. اهو خلاص شيلوه، ده اختفى. ده بكام؟ ده 10. ده 10. 20. ده 20 جنيه؟ ده 20 جنيه. حلو قوي ده ال 20 جنيه. ده 20 برضو؟ عريض اهو ب 20 جنيه. ايه ده؟ انتوا جبتوا حاجات العبايات السمراء جامده جامده. 10. لا لا حلو، 10 جنيه بالله عليكي، حلو جدا جدا جدا. ب 10 جنيه وكله الالماس ده حلو قوي. ده بصوا كده، ده كده الذهبي في الالماس الذهبي، ده الماس لازق اهو. ده كده ايه اللون الاوكسيه او الفضي، حلو قوي. عندك اللونين دول يعني، بصوا اهو انا عايزه ازهرهم كده. في لون تالت ولا حاجه؟ لا في لون تالت، انا عايزه ازهرهم بس. احنا قلنا بكام يا باسم؟ نسيت. 10 جنيه؟ يا لهوي على الجمال، لو اتحط في ديل الجلابيه، في ديل عبايه سمراء وتحط على الكم، بس طبعا الكم هيبقى كده اهو، الكم هيبقى كده. بصوا ده الشكل الكم على العبايه، وهيبقى ديل العبايه بنفس الشكل ده كده، يبقى ده الجزء ده من تحت، هيبقى قمر قمر بصراحه. اللي عندها عباية قصيرة تجري تجيب منه، يعني اللي حابب ياخد من غير الماس فيه، بس دي حتة صغيرة، دي من غير الماس اهي. الناس اللي مش عايزة تطلع لك ما طلعلكش، تمشي من غير الماس برضو. ب10؟ ب10 جنيه برضو، حلو قوي. متر من ده ب10 جنيه برضو، متر ده كده ب10 جنيه برضو. فين الاسود بقى اللي بتقولي عليه؟ ده تحفة بتاع عباية، هي قصدها على ده؟ لا قصدها على ده، هو عاجبها عشان في حاجات بتلمع كده. ده المتر بكام؟ 15 جنيه، تحفة برضو يا جماعة، تحفة. 15 جنيه. وده 20. ده 20 جنيه؟ حلو. ده كام؟ ده 10 جنيه؟ تمام. بصي بصي ده كده ب 30 جنيه، بصوا عرضه قد إيه؟ حتى كأنه كم يعني، بصوا ده كده ب 30 جنيه.
والله انا بوريكي تفاصيل التفاصيل يعني، يعني ما تمليش وحطي لايك. ده بخمسة جنيه؟ ده شكله غريب قوي ليه كده؟ بتحس ان هو معمول على الايد. اه شكله جميل قوي. ممكن تحطي انت لولايه في الحته دي يعني، بلاش ازود السنه بله، تعملوا اللي انتوا عاوزينه. اه عشان ايه في ناس كده ايه بتقول لي انت مبالغه في الحاجات اللي انا بحب العلاطه. ده زي اللي انا خدته ب 10 جنيه بس. انا خدته ذهبي ده اوكسي. لا انا بحب ده، في منه كتير، ده في منه كتير، فيش من الذهبي عشان ما حدش يبص للذهبي انا خدته. بصوا تمعت فيه، بصوا دي جميله قوي قوي. 20 دي ب 20 جنيه المتر. جميله بس عايزه ستايل اسود معين يلوي على جمالها دي. حلو قوي ب 20 جنيه المتر. حلو، انتوا جايبين اسمر حلو قوي بصراحه. استني ما نعديش دي، دي حلوه برضو اهي. سيبيها سيبيها، هما شايفينها من هنا اهي. بصي فوق اهو الشجر. ايه يا ورق شجر مش زي ورق. ايه والله العظيم ورق شجر. يخرب بيت كده. الكبيره دي حلوه قوي، حلوه محمله ما شاء الله. 25 ده ب 25. حلو. ليه مش جايبين منه الوان؟ على قد ده. ده مش جاي منه الوان؟ لا هو اللون الكشمير ده بس. وب 10 جنيه؟ ادي ب 10 يا مازن؟ ب 10 جنيه. حلو قوي قوي. وب 10 جنيه اهو. وده برده 10 جنيه؟ حلو قوي. 10 جنيه. وده 20. 20 اربع دواير. تمام. وده كده 10. ب 10 جنيه. 10 اي حاجه بيها ب 10. ده لذيذ قوي، ده لذيذ قوي للملايات. حجمه جميل وشكله شياكه. 10 وده برده جميل جدا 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 للملايات ب 10 جنيه. 10 ب 10. حلو قوي الشغل ده كده ب 10 جنيه. حلو قوي. 10 دي خامتهم مختلفه. دي خامة تحس ان هي مديها لقطن ب 10 برده. حلو. ده بكام؟ ده بقى الابيض اللي انتوا بتقولوا عليه مزهر. ايوه ب 10 برده. ب 10 وده كمان ب 10. حلوه دي قوي قوي. حلوه قوي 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 دي. بصوا حلوه قوي. ده ب 10 ابيض. ده كده ب 10 ماشي. وده ده بكام يا مازن؟ ده ب 15. حلو قوي ده للفساتين بتاعت الاطفال. يبقى حلو قوي. بص ده كمان اللي فيها دي جميله جدا. ده تخيلوا كده فستان الطفله يبقى شكله شيك جدا. ده برده 10 جنيه. حلو. ايه ده، هو ده ملوش اباليك؟ ده ملوش اباليك؟ ايه ملوش اباليك؟ بكام؟ 10. 10 قمر تحفة جميل. بصوا لولي، بصوا ده كلهم كده مع بعض ما لهمش حل بصراحة. في حاجة تاني حطي، ده اوكسي، ده لون اوكسي غير اللي انت موراهوني ورا خالص. ده ذهبي، ده لون اوكسي. حلو. وده كمان ب 10. ده ب 10. بصوا بصوا انا عجباني ده، مش عارفه هي مش هتوصل له ليه. بصوا ده ده 10. ده 10 جنيه. بصوا ده كده وشه اهو. ده 10 جنيه. 10 ده 10 جنيه. يا نهار ابيض على جماله ده. يعني بصوا الشريط ده احنا عمالين نقول احنا بيستخدم في ايه، فانا اقول لكم كذا استخدام احنا قلنا عليه، لكن ما اعرفش بقى كل واحده على حسب بيستخدمها. المتر بكام الاول؟ ب 10 جنيه. شريط دبوس ب 10 جنيه المتر. تمام. احنا قلنا ممكن التاني كده اهو ماشي، وتعمليه زي سكاف لسجاده او لكوفيرتا او لاي حاجه انت عاوزاها، او ممكن تاخدي الشريط كده بحاله يتحط على بيضات الانتري، او ممكن تشغليه في العبايات كخامه ملايات. متهيألي مش قوي في الملايات يعني، خامه تقيله مش تمشي في الملايات. جميله. بكام المتر؟ منه ب 10 جنيه. وده حلو قوي للملابس، يبقى حلو قوي شكله جميل بصراحه. سايبه الدنيا كلها عماله احلم في دبر. عجبني قوي، بس كل ما يعجبني حاجه اقعد اركز فيها. لو احنا عملناه اسوره كده مش هيبقى شكله شياكه؟ يا لهوي على الجمال. ايه ده، احلى من اسوره الذهب. بص انا لقيت شنطه عندها كده
يعني وانا مش لاقيه تلاتة على الفرشة فبقول لها ايه دي، قالت لي ايه دي، ايه ده قطع بقى يعني الباقي من التواب اهي قطع. بس بصراحة فيهم كذا شكل. استني بقى مازن معلش، في كده اشكال انا مش لاقيتها معاك يعني، ده كده انا ما شفتوش ولا هنا، لا مش هنا يا مازن، ده كده مش هنا، بس دي كده تعمل اسورة طفلة العباية تبقى بدل المخور. بصوا الجمال اهو، في قطعتين منها، في كذا شكل كده ما صورناش منه. ده بواقي، ده بواقي التواب اللي هم قصوا منها. ده ايه ده يا مازن؟ ده كمان ده ايه ده؟ ده ما فتحتوش اصلا. ايه ده رفيع قوي وعامل زي الجلد، ولا ده وش وظهر زي بعض؟ تصدقي وش وظهر زي بعض، بس بتحط على ايه؟ ده ممكن برضو العبايه اللي هي الحاجات زي بروز الحاجات اللي بتحط زي كده. اه ما برضو عبايه حلو. هو ليه مش راضي يظهر معايا؟ حاسه انا مش ظهران ولا ايه؟ عشان ايه؟ عشان كله بيلمع ولا ايه؟ ايوه كده ظهر، ده شكله الوش بتاعه زي الظهر. المتر بكام؟ المتر بكام؟ ايه؟ متر بكام؟ كم؟ ب2 جنيه؟ 15. ده كده 20 جنيه؟ اه. وده كده ايه؟ 15. وده؟ ايه؟ 20. 20. وايه تاني؟ ده شكل تاني اللي احنا قلنا عليه ب 10 جنيه. ابص في الشغل. الحاجات دي كلها 10 10 10. الحاجات دي كده 10 جنيه؟ 15. ده كده 10 جنيه، ده ايه ده الشكل ده؟ عامل زي هو اورجانزا، انا كنت بقول عامل زي الاورجانزا بس هو اورجانزا فعلا. بصوا اهو انا كل شويه والله ببين لكم الشكل عشان تبقوا معايا واحده واحده. ده كتير. كل ده كده 10 جنيه. الفرساتشي بكام؟ الفرساتشي فين ده؟ ده؟ اه ب 10 ب 10. جبتوا تروشون حلو الكافيه ده قوي. 10 ب 10 جنيه المتر. وده كده ب 10 جنيه المتر. الليموني ده جميل برضه ب 10 ب 10. مفيش غير اللونين دول بس. هاتي البتاع ده ايه ده؟ ده بيه ده كبير. اه ممكن نشغله احنا بيه هو من هنا اهو. ايه ده مثلا كم التوتر بيتحط على اهو زي طالع احنا بقى مسايم بيه خيط حط على المنايه بقى. بصوا الجنب ده بس اللي باين. او الانترهات او اللي هي بص بيبقى بص الانترهات اللي هي فضي ودهب. المتر بكام؟ المتر ب 5 جنيه؟ اي صفه اي سفره ب 10 جنيه؟ ما جبتيش من الاسود اللي شفناه قبل كده؟ ب 10 جنيه. كل السفر دي كده ب 10 جنيه. حلو قوي اللون الفستقي ده. بصوا اللون ده كمان. اي صدر من دول كده ب 10 جنيه. اي صدر ب 10 جنيه من ده. في الوان تاني ولا هم الالوان دي بس؟ الوان دي بس ومتكرره؟ اه هي اه ولون. نسيبنا بقى من الجوبرات والزحمه دي وخلينا تحت الترابيزه. تحت الترابيزه لقيت ايه؟ لقيت السبت اللي انتوا شايفينه ده. اي توكه من دول كليبس عشان خاطر العيد والبنات المقطقطه الصغننين يمشوا ملعلطين. بصوا كليبس الاثنين بخمسه. بصوا السمكه القمر دي، السمكه القمر دي الاثنين بخمسه. حلوه قوي. اثنين بخمسه يا جماعه. كليبس كليبس اهي الاثنين بخمسه جنيه. عندكم كذا رسمه، عندكم رسومات رقيقه صغننه للبنات القرع اللي ما عندهاش شعر اهي. امهاتهم هتزعل دلوقتي مني بس هم فعلا ما عندهمش شعر غير شعريتين قدام وهنقول عليها بنوت عسوله. بصوا ده كده الاثنين بخمسه. مازن الكبيره دي برضو اثنين بخمسه؟ اه ما هي ده الحقيقه. ماشي يعني اي حاجه 2 ب5 صغيره كبيره 2 ب5 واشكال كتيره جدا اهي زي ما انتم شايفين. بصوا القمر دي، بصوا كمان العسوله دي. امله يا تي كميله، امله يا تي كميله. بصوا صغنونه شكلها شيكه خالص. ال 2 ب5 يا جماعه. اي 2 ب5 اي شكل اي سمكه. حلوه قوي المصايف دي شكلها جميل. السمكه شوف البحر تنط على طول. بصوا ده السبت تاني. بعد اذنك يا مدام رجلك، انا قاعده تحت الترابيزه قسما بالله. كل ده عشان اوريكم الاشكال بتاعت التوك. الاثنين بخمس وده كمان اثنين بخمس. بصوا ده اثنين بخمس برضو. دي اثنين بخمس اهي كلبستين. بصوا البطة دي برضو اتنين بخمسة. كل التوك دي كده اتنين بخمسة. ده ايه التوك الكبيرة شوية اللي هي دي. في توكة كده صغنونة اهي. بصوا القمر دي كيوت قوي.
صغنونه وكيوت. المهم من اي توكه من دول 2 ب5. بصوا بقى الابليك ال4 ب10، يعني هي فيش الا اسمر بس. اسمر بس 4 ابليك ب10. اللي عامله طقم بقى لونه رمادي وعايزه تدخل معاها اسمر تدخل مع الابليك، دول 4 ب10. عدي بقى كام ابليكه تاخديها وتعالي خدي. نقفل الفيديو على القمر العسل السكرة دي، وكل سنة وانتوا طيبين. متنسونيش باللايك، ولسه ما اشتركتش في القناة تشترك عشان يوصل لها كل جديد. لازم تفعل الجرس.